مرحبا بكم. مرحبا بكم. يلا المصر نجربوا لكم. هاني هاني. يا الدراري يا البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. اي الفيديو اليوم غيكون spécial ديال بصح، حيتاش اليوم غنجرب شي حوايج اليوم غريبة ديال بصح. انا براسي ما تخيلتش واش غيكونوا في ال supermarché ولا ما غيكونوش. غير مشيت وشفت وانا نتلاقى شي حوايج واللي غريبة ولا ما يمكنش. غنجربهم، ما عرفتش نمشي للسبيطار. غير الله يسلك وصافي، راه حيت داكشي عرفتي شكل بان لي. وياك تكون فكرة ما تنساوش ديروا like، subscribe وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد، وكنبغيكم كاملين. وعندكم تنساوش كملوا الفيديو حتى الاخر، راه حيت هادشي راه بان لي في شي شكل. حتى راه غنجرب اللوبيا والمقارونيه وشي حاجة وغريبة ديال بصح. Let's go. اخي احمد، انا شنو هادشي اللي جبت؟ وترى هادو اغرب المنتوجات اللي كنشوف في حياتي. وراه انت راه هادي وقريت داكشي كامل وما فهمتش شنو وانا هي. فراسك هادي. المهم الدراري، ما عرفتش شنو هي هادي ديال les pâtes ديال الطاليان. المهم بحال شكل اندومي، كدير الماء سخون كدير غير طيب. المهم هادشي راه مقيد كلشي هنايا، غنشوفوا هاد التعليمات اللي كاينين. غنشوف قال لك كدير الماء هو الاول، كتحركوا فيها، كديرها في الفران 3 دقائق وكديرها وسط الفران. كيفاش؟ وكطيب وسط الفران هادي. لا لا، هادي ما عجبتنيش، فيها الثومه، شوف. وهاني اصاحبي. الثومة. شوف. الدراري فيها الثومه. شوف دابا حنا باغيين وفيها الثومه والله لا كليت. صاحبي راه باغي والله لا ما لا. وشوف هاد الغريب، هاد الاشياء الغريبة دابا هنا دايرين لك اسيدي. حلف بالله الهريسه هادي. معقد الهريسه هادي، راه ما دايرينش الهريسه. غنشوف. ها انت. الدراري الدراري عشاق الحار، اللوبيا بالهريسه بلا ما تمحل. اللوبيا. بلا ما تمحل. دابا ما تمحل. شوف، ما تمحل. بلا ما طيبها بلا ما والو، هذه لوبيا واجدة الدراري. سيروا لل supermarché غتلاقاوها. انا فاش دخلت ال supermarché باش كنقلب فين لقيتيه؟ supermarché. كاينه supermarché فيها هادشي؟ لا. supermarché، supermarché كاين في الهدى الدراري. المهم في الاول حنا في الشركة ديالها ما حنا نديرو فابور. الدراري ديال اكادير، اللي بغى هاد المنتوجات الغريبة. شنو هذا بعدا؟ ما عرفتش، حمص. هذا حمص. الدراري، اللي بغى هاد الحمص هذا راه كاين في الهدى. دابا هذا بلاتي، دابا هذا العيالات اللي كيرقدوا الحماص وداك الشيء غتلاقاو واجد، غديروا تشدوه ديروه في الحريره، ديروه في الطعام، فاش ما كان. المهم حمص واجد. شنو هذا؟ شنو هذا ديال العدس؟ Oui، لا العدس، العدس حتى هو تلاقينا واجد، يلا. الدراري، 26 عام والوالدة كتجيب لنا عدس في ميكا. آه. عمري شفتو هنايا. اول مرة نشوفو في هاد الباطا هذا. عدس مهيب الدراري. هذا عدس مهيب الدراري. غنقصيو انا وياك عشير. لا خويا، ما كانش. والله تنقصي معايا. لا والو. هذا ما طماطم، طماطم واجد الدراري مقشره. كيفاش مقشره؟ طماطم مقشره. كيفاش مقشره؟ ما عرفتش. نشوف. واش كتكال واش كتخلط شي حاجه، الله اعلم. طماطم مقشره. دابا هاد الطماطم هادي واش غناكلوها ولا غنطيبوا بها؟ وراحة الله هادي يا صاحبي، راه هادي تماره ما تضرب فيها لا تماره لا والو. واغرب حاجة هي بزاف الفيديوهات. اغرب حاجة غنشوف هي هاد نبتة الصوجه. الصوجه، نبتة الصوجه الدراري، شوفوا كي داير نبتة الصوجه. الصوجه فاش كتصلح؟ الله أعلم. طيب. ما عرفت. انت اللي شاري هادشي؟ ما عرفتش، راه دابا هادشي تلاقيتو غريب وانا نشريه، قلت كيف حالاش كاين هاد المكونات واجدين بحال هكا. الدراري، نجربهم. That moment فاش كتشق عليك شي 300 درهم وكتبغي تاخذ اخر المنتوجات. راه هي هي هادشي اللي كيعيشوا دابا. دابا. راه المشكل هادشي رخيص اصاحبي. شحال؟ راه دابا هادي دايرة 15 درهم. رخيصة تبارك. هادي 15 درهم. 15 درهم. هادي دايرة 13 درهم. حمص العدس، العدس 13 درهم. هذا شنو هو؟ مطيشه دايرة 15 درهم. هادي دايرة 15 درهم. رخيص. اه. رخيص بزاف. ولكن اغلى حاجة شتي شنو هي هنايا؟ رخيص بزاف. قول لي شنو هي اغلى غير الاغنياء. بلاتي، شنو هي اغلى حاجة هنا بانت لك؟ اغلى حاجه؟ يا رازيل. بلاتي بلاتي، هذا سؤال وجيه الدراري. الدراري. وجيه الدراري. الدراري كتبوا لي في كومونتيرات قبل ما نقول لكم شنو هي اغلى شنو هي حاجة أغلى كتبان حاجة لكم هنا؟ هنا. يلا. كتبوا لي الدراري في كومونتيرات. هاني هاني الدراري هاني والله شي حتى هانيه بالرب. المهم الدراري، غنبداو نتيستيو في المنتجات ديالنا. اول منتج غنبداو به اللي هو حمص. غنبداو بالحمص هو اول حاجة. ياسين. علاش غنبداو بالحمص؟ نبداو بالحمص. تمشي. عطيني ذاك التبصيل سربي. واش انت مشاهد؟ جايب لي الطبسيل. غنبداو بالحمص. نبداو بالحمص صاحبي. وعلاش غنبداو بالحمص؟ نبداو بالحمص. انا خويا بغيت نشوف هاد المطيشه مقشره، علاش؟ حيت دابا انا ديما كتقول لي احمد قشر لينا مطيشه. اييه. ولكن دابا هادي الا كانت مطيشه déjà مقشره. مقشره. هادي cerise ومقشره. Cerise. هادي صغيرة. هادشي بان لي انا. الدراري، tomate cerise مقشر، العيالات حيد حيد، هادشي ديال العيالات. مرحبا بكم. مرحبا بكم العيالات. اللي خاصها مطيشه ما تضرب لا تماره لا والو، مطيشه مقشره هي موجودة العيالات. اللي بغات العدس واجد، طيبوا الراجل 5 دقائق شوفوا واجد. العيالات الموظفات، جبنا لكم احسن المنتجات اللي تقدروا يعاونوكم في الحياه. هاي اللي كحل. الحمص. الحمص كحل لوبيا. كاين. كاين في هذا الصوديوم. ارنا التبصيله. انا داك الطبسيل عشيري. مشيو للسبيطار نجربوا هادشي. معلقه عشيري، معلقه. والله الدراري تنضحيو براسنا. جوج معلقات. هاد المنتوجات هادو. ها انت، ها انتم الطبسيل اول حاجه. واحمد. نعم. واجد. واجد الاش، واجد الاش. باش ناكلوا هذا الشيء. يلا سير للكوزينه. شنو كوزينه؟ وترى غنجيب معلقه وغنبداو نقصوا فيها شي اصاحبي، غنحلوا الباطا، غنخويو، غناكلوا. لا، واش وقع لك؟ كنبان لك هاو هاو. لا، ما كتبانش. شوف فيا مزيان. واه، شوف انت وجهك مقاد، شوفوا الدراري وجههم مقاد ياك. اخويا. وكبا صاحبي، الله يهديك، راه كنشوف الدراري. الريحة في شي شكل. الدراري، اقسم برب الكعبة فيه الماكلة ديال ريحه الماكلة ديال القطو. يلا، لا والله الا كندوي بصدق، ها هي وسيروا جربوها. شحال دايرة؟ 15 درهم. ضحيوا الدراري ب 15 درهم. ضحيوا. جربوها، غير حلا وشرب. جربوها خويا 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 خويا. كب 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 كب. الله، والماء، الماء ديالو خاطر، ودي كب كلشي، اي كب سير. صاحبي راه ما بغاش يتكب، هو بغا يتكب. صافي صافي، شوف، بارك بارك بارك، نتيستيو هادشي. وراه لاصق كاع. صافي نتيستيو. شوف الدراري، هادشي راه جامد. المهم تيستي الحمص حبيبي كل جرب. ما جرب. شوف. نخليك تفكر. لا، شوف، غنتيستيو انا وياك. دقه واحده. دقه واحده. المهم الدراري، كيبان لكم ياك الحمص مريقل؟ والله الدراري ما شهيش كاع شوف. في المنظر ديالو. شوف، لا، اسمع اسمع اسمع، غنجرب انا الاول. شحال دار؟ غنجرب انا الاول. دير صافي. شوية الدراري. دابا. غنجرب انا الاول. ودير غير شوية بعدا. السبيطار. الامور خاصو يطيب ولا شي حاجه. السبيطار غنمشيو ليه، غنمشيو ليه. بسم الله. راه 3000 درهم، جوج غسل معايا. بسم الله. والله الا واعر. والله ما واعر. انا بعدا عجبني. والله. انا والله تعجبني بعدا، غناكلو. عرفتي اش كيشبه؟ خصو غير شوية الملحة صافي، بحال هاد الحمص اللي كيتباع في الزنقه. كل كل دراري. شريو 2 دراهم ديال كل كل وديرها في الثلاجة تبرد، راه هي بلا ملحة بلا والو. والله الا خويا ما عجبنيش، غير جيب شي طبسيل اخر نجربو حاجة. تبغى حاجة اخرى؟ آه. المهم الثاني المنتج الثاني اللي غنجربو اللي بان لي فيه هو العدس. حقنا في الحديد راه كلينا، هو نقصاو دابا عاوتاني. انا باغي نركبو اخويا، حقي في الحديد. لا لا، حقنا في الحديد راه سقناه. حل هادي. واخا كانت مازال مازال ان شاء الله. انت شوف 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 ليا، وعامر بالماء الدراري. صافي خوينا في الطبسه نقصيو. خوينا خوينا، بارك بارك. لا، شوف خوتي غير الماء. وبركة صح. اودي خوتي غير الماء، ها انت تيستي عدس. لا، هذا بغيت نتيستيه حيت ريحته supportable. المهم. يا بسم الله. تيستي عدس، كي جاك؟ كنسمع التخرقيب، اش باقي ما طايبش مزيان. شوف. نعطيك ابلغ وصف. شنو هو؟ كاين العدس ديال امك. العدس ديال امي هي. وكاين العدس ديال اختك. هذا العدس ديال اختك. اختك فاش كطيب ليكم حاجة تفلق بها بنادم. هي هذه. هذه هي العدس ديال صبر. اختك. تيستي. فاش صبر. كطيبها صبر. لكم. صبر صبر، تيستي. العيالات والله الا غتعلموا الكوزينة. ما عرفت ما والو صاحبي هذا. by the way، هو قال ما عدس ما والو حيت ناضي في الطياب. والله ما عرفت ما والو. بغيت نشوف هاد المعلقة واش كاينه لداخل ولا كيفاش دايرينها في ميكا. اه واخا سيدي، احنا نحلوها. سير تفضل. احنا نحلوها. واش كاينه الهريسه؟ واش كاينه الهريسه؟ واش كاينه؟ احنا لسه طالعه الدراري. نشوف. شم شم شم. دير ويحه. هادي رويحه. دير ويحه الدراري. سير حمص حمص حمص. اللوبيا زعما. حتى هو فيه طون ديال الماء. خويا خويا، oh là là. ولا هذيك هي الهريسه صاحبي. انت هاي باقا موجودة موجوده. المهم الدراري نخويو. بارك. صافي بارك. تذوق داكشي. تذوق. زيد. بركة بركه، واش غناكلو زيد. داكشي؟ سي سي سي. عرفتي دابا اش فكرني؟ باش؟ فكرني بفول مدمس. ديال المصريين. سمعت مصر، نمشيو لمصر. عنده نفس الشكل، باغي يمشي لمصر الصراحه. حتى انا باغي نمشي لمصر. الدراري اذا وصلوا الفيديو 50000 like غنمشيو لمصر وناكلوا فول مدمس. نمشيو الصيف الجاي. شو الصيف الجاي؟ ما كاين لا 50000 like لا والو، غنمشيو الصيف الجاي ان شاء الله لمصر ونجربوا لكم الدراري الماكلة ديال المصريين. الاكل المصري. سالينا الدراري. صافي. تسات الامور، نمشيو الصيف الجاي. انا قبل ما نتيست خصني نشوف فيه هو الاول كي جا. دابا كنحاول. كيحاول. نستوعب. سير. نشرح لكم. دابا فاش كتاكلوا في الاول كتحس بحال كليتي شي معجنات بصوص ديال الهريسه. ولكن داك ال after effect ديال اللي كيبقى في الفم بحال شربتي شي عصير ديال الليمون. راه ما فهمتش. دوق دوق دوق، جرب. ندوقوا الدراري. هذا. شوف. دوق، جرب. بسم الله. بحال كتبقى لك داك الحموضة ديال الليمون في الاخر. الدراري انا جاي معوليه. الدراري والله الا هادشي وحق الرب كذا. شنو المأكولات الغريبة الدراري؟ شنو المأكولات؟ شي شكل هادشي؟ ماديس هادي حتى هي راه ما كاتبينش فيها. غنشوف قال لك شنو ما كاتبين والو. صبر صبر نقراو فين. اجل ما لوبيا ما والو. اللهم اللوبيا ديال سعيد اللي كاين في الساحة ولا هاد اللوبيا ديال les pâtes. فين كاتبين اصاحبي؟ لوبيا حتى أنا ما بيضاء كاتبين والو. مطهيه بصلصه الطماطم. اول اول حاجة حنا تكلم. الطماطم. كتعاونوا الخصوص ديال الحار. اول غباوه هذه صلصه الطماطم. العيالات لا لا. مرحبا بكم العيالات، عمطيجه مقشره غادي نجربوها حي. سير شوف غادي تحلها انت. شنو هي؟ الطماطم. ان شاء الله. سير حلها اخويا، ما تعرف تكون وين مشيتو زوينة. سير دير بلاتي. ركز معايا شوف. صبر. الطماطم. طماطم طماطم طماطس الله. دراري. ديال البيتزا هادي. منظر ريحه مطيشه الحك شم. والله الا ما غاديش تضحك. vraiment ريحه مطيشه الحك بزاف. غناكلو ما غاديش تضحك. المهم نشوفوا هاد الماتش الحك كي دايرة. سير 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 سير. عرفتي هادي علاش زعمت عليت؟ طلعتيها الفوق. غطيح خاطره فهمتي؟ لا. زعما داكشي الختوريه وداكشي. هبطها شوية لتحت باش لا خطراش ما تموتوش خاطري. ما تخترناش حنا. انت فهمتي. الله ازيك انت ما عطاش الحك هذا خونا. ها هي مطيشه هابطة، هي مطيشه. شنو مطيشه كي دايرة؟ شي شكل. بلاتي نجبد لك حبه اخرى بلاتي. زيد زيد زيد. انا عصرتها مسكينه عصرتها والله. ما عطاش في شكل الدراري. ها اللي قلنا شي شكل. طماطم مقشر. طماطم مطيشه مقشره. مقشره شو كي داير؟ شي شكل نشوف. هذا كنصايبو به. بلاتي ندوق مطيش. سير ندوق معاك هاد المطيشه اللي كاين شي شكل. ودوق اصاحبي غير شوية انت الا كانت شي حاجة تصيفط في نيشان. المهم بسم الله. كنا شي سبيطار هكدي طالما كيعرفونا اكثر من اي واحد كل شوية داخلين عندك. واش شجعتينيش اصاحبي؟ والله ما شجعتيني ناكل. ولكن دابا خاص باغي نرياكتي عليها وخاص يكون ال react صادق فهمتي؟ صافي دير خاصني ندوق. رياكت اخويا. tester اخويا داكشي tester. غنتحمل نحاول. tester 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 اخويا جرب. دابا انا اصلا شخص غير محب للمطيش بزاف. وراه هادي ما مطيشه ما والو، هادي ديال التلوحه في الزبل. شكرا على التشجيع vraiment، شكرا على التشجيع صراحة شجعني باش ندوقها صراحة. سير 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 سير. فين غنمشي؟ فين غنمشي؟ سير لا. سير سير. ها هو كلام. دراري دراري دراري. هاد الشركة طلبناها ولكن هاد الشركة لا لا. هذه شركة تمحى هاد اللعب. ما شركة ما والو. ديروا طلعوا لنا في la qualité د مطيشه ولا حتى هي راه تقدر تكون كطيب. لا مطيشه تقدر تكون فاكهة مطيشه. تحل. كي غندير نحل انا ما كنفهمش هادشي. شوف غنديرو هكايا. شفت القرعة؟ اييه باش مع الطق يهبط ليا. عاود شد القرعة. نشوف راه راك باقي ما عرفنيش خويا. كانت كتقول لي الوالدة اللي خاف نجا. سير اخويا خاف خاف ولا نجا. والعذاب الدراري. اول حاجة غطرا بلاتي بلاتي. اول حاجة غطرا هذا قصدير ياك راه تحاك وهبط في داك الماكلة اللي غناكلو حنايا. اول حاجة طرات دابا سيري كمل كمل كمل. دابا نعطيوكم الماء. اصبر كيبان لي النباتات هنا ما عرفتش شي. غنعطيوكم المذاق ديال صلصه الشوجه مخلطه بالزنك بغبار الزنك. غبار الزنك هادشي اللي درتي انت دابا وحق الربا. انت شوف شوف تفرتي شوف. هاني هاني هاني. صبر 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 صبر. ترى انا كنت تضحك انا كنت عارف ماضي. شوف شي شكل راه بان لي النباتات هنايا. واش هادشي كيتكال؟ الناس اللي خرجوا هادشي راه هادشي بان لي في شكل. دراري فراني. المهم طيح بال. صبر صبر ها هما العودان ها. العودان العودان عاوتاني. سير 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 العودان سير. الاعواد. اش هادشي؟ ريحتو في شكل هادشي. واو. شوف هادي بانت ليا غيكون احسن منتج. سير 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 سير. كله والله انت معاك نموتو كاملين. بلاتي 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 يطلع شي حاجة كبيرة. الدراري، سمحوا على هاد اللقطة اسمح هادي. لي، بنين هادشي دراري، داير بحال شي دود وفاش كتعضو. الله ريحه الدود. دراري. واو، والله الا واعر واعر نفس الصوجه. شوف دابا هي، شوف. دابا كنحاول نلقى شي وصف للمذاق ديالو. شوف الوصفة شنو هو دابا. الزريعه باش ما يديروهاش في الارض داروها في الباطا، خلاونا ناكلوها direct. لا صاحبي، راه هادشي في شكل. العيالات، اذا كنت كتكلم قولوا لنا، الا ما كنت كتكلم قولها شينا. المذاق دابا هو. هي ما فيهاش كاع مذاق خايب، ولكن دماغك ما كيتقبلهاش، فهمتي؟ بحال شي دوده في فمها، ما عرفتش. في شكل. عرفتي دابا كتبغي تاكلها ولكن ما كتسيبورطيهاش. كيشه. المهم الخوت، بعد ما جربنا خمسة المنتجات دابا، اللي هو الحمص، لوبيا، عدس، مطيشه، كربونات الصوديوم. التجربة ما والو، تبقاش تعيط لاخويا في هذا الفيديو. ريح. الفيديوهات ريح. اللي ريح. فيهم. ريح ريح، عندي لك احسن حاجة. اش؟ هاد les pâtes هادي الدراري، هي خليتها هي الاخر في الفيديو حيت بانت ليا غتكون واعرة، هادي بانت ليا غتكون ناضيه. غنمشيو نقادوها هي الاولى. هادوك كاملين اللي كينتكلو طايبين، زعما راهم هكا في état طايبين وجاو خايبين. هذه اللي خضرا وقال لك غتطلع زوينه. حيت سيدي يلاه غنطيبوها. واش فهمتي؟ المهم غنوجدوها، غنطيبوها، وموراها غنرجع لكم باش الدراري، عييت من الانتظار والله. راه مشى عامين باش يصاوب، قال لك هذيك حنا كنتسناو فيه. بقيت كنشوف في هادو، الريحة تخلطات عليا، شي طالق هاد المطيشه. احمد. هيا وجدات. حلف بالله. والله الا وجدات. كيفاش؟ ها انت. المهم الدراري. كيفاش دراري؟ بلاتي، تمن دراري، بلاتي، واش انت عامين وانت في الكوزينة جايبها ليا في الكارطونه ديالها وما عرفتش؟ هو راه كيف كتكون؟ لا. وراه كيف كتكون اصاحبي، الله يهديك. دابا هادي ب 26 درهم وال prix. دابا شوفوا، هذه ب 26 درهم الدراري ياك، ولكن راه واحد الريحة فيها. نشوف. واه، ريحه الفرماج طالعه منها واعره. الدراري، للامانة الريحة واعرة. الريحة بعدا واعرة. صراحة vraiment الريحة واعرة الدراري، ولكن فيها اخي احمد. دابا انا ما باليش تندوق. يلا سير سير. دابا انا ما هضرش على الريحه، الريحة راه زوينه. الريحة واعرة. الدراري، فيها واحد اللعيبه، شد معاك. شد واحد اللعيبة بحال اللي بزار الفوق. دوك الفرماج ديالها ولا ما عرفت شنو هو داكشي، ها هو. دوك الفرماج ديالها اللعيبات. اش من فرماج؟ شوف كي دايرة الدراري، شوف. ندوق، بسم الله. سير سيدي، ذوق ذوق ليا مع راسك. هاد المعلقة راه غسلوهم الدراري، غسلتيهم؟ راه غسلتهم. هذاك ولا الشيء لا، شنو ما مغسولين. غسلتش. لا، راه ماشي هما، بقيت كنخلط بها اللي كنت بها قبيلة، تقول هادو معفونين. غنلقاوها الدراري. لا لا. الحلاوة الحلاوه. ضروري. بعدا الريحة شهادني فيها. لا، ريحتها زوينه، ريحتها زوينه. شوف. بسم الله. ناضيه. ندق. الناس اللي déjà عاشوا في الشرق الاوسط ولا المهم في الدول العربية لداخل جهة شبه الجزيرة العربيه، هذه كتشبه للرشده، واحد الاكلة سميتها الرشده. هذيك الاكلة كيفاش كدار؟ واحد العجينة كاش كتصايبها لنا الوالدة شحال هادي، ما عرفتش. واحد العجينة، وداك العجينة كتقطع بحال سباكيتي، ولكن كتكون غليظة شوية ومزوقه. كتكون اصلا في هاد ال design ديال هاد اللعيبة هادي تقريبا، بهاد الغلظ هذا، غير هي كتكون مقطعه يدويا، فهمتي؟ مقطعه باليد. نفس المذاق ديال الرشده. ولكن دابا هي بان لي الريحة بعدا زوينه، ريحه الفرماج اللي فيها. الدراري، ريحتها واعرة، ولكن المذاق راه ماشي شي حاجة ثانية، ما نكذبوش عليكم الدراري. يمكن خصها باقي شي طيب. ماشي. دابا انا جدت. والله حتى حالف تيدينا في السبيطار الدراري الخينا. دابا التعليمات اللي قالوا لي ندير انا ما درتهمش. هي خصك تحشي فيها، تخوي فيها الماء وديرها وسط الفران. انا سخنت الماء خويتو فيها بحال كما كنطيبوا اندومي، اش درت ليها؟ كيفاش ديرها؟ راه خصك تخوي فيها الماء وديرها وسط الميكرو. حنا ما عندناش الميكرو. ديرها في الماء وديرها في ال micro-ondes. وما عندناش وتخليها الميكرو. من 3 حتى 5 دقائق. وانا ما عندناش الميكرو. صافي كول. صافي. هذه الدراري بعدا والله الا كتنتكل، بعدا ريحتها كتخليك تاكلها. مزيان هذه بعدا، مزيان الدراري. المهم هاد المنتوجات ما تشريوهمش، ولا تجربوهم جربوهم، ولكن هذه ماشي ما شريوها. تشريوهمش. نقدر حنا اللي ما عرفناش نستعمل الدراري. واقيلا. مع واحد راه شوف، ما نظلموش حتى شي واحد. الدراري تتردوا علينا واش هادشي اصلا اللي خديناه كاين تكلام ولا ما كاين. واش كيتكال هكا ولا ما كيتكالش؟ سير سير عشيري سير. ولكن هادي راه نسبيا بنينه. ناضي وسفرتي معايا البطاطا. كنحس بالحنين تجاهها، فهمتي؟ حيت انا كنت كناكل ديك الرشده. اقسم برب الكعبة الا كنحس بالحنين تجاهها. دوق دوق. اش ندوق باقي؟ راه هادشي اللي كليت وهادي اللي بقات 3 ايام وتسالي التاريخ ديالها، راه بان لي غنمشي للسبيطار هاد الليله. اوا الدراري، مرحبا بكم، ديروا subscribe، ديروا commentaire وديروا like، والله يسخر الدراري، الله يعاون. معكم فيديو وماشي ما نقول راه قالوا let's go. الله يهديكم، تلاقاو في الفيديو الجاي. غنحاولوا نجربوا شي حاجة اللي تكون هي غريبة في شي شكل. المهم الى عجبتكم هذه الفكرة هذه وعجبكم هذا البلان اننا نبقاو نجربوا شي حاجة اللي هي غريبه، قولها في commentaire ونبقاو ديما كنديروهم. let's go، كنبغيكم كاملين، bye bye.